ما انا هجددك انا مش هسيبك كده، لازم اخليكي عروسه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده يوم جديد، روتين جديد، روتين كله طاقه وحيويه ونشاط وتجديدات. يلا يا حبايب قلبي، انت كنت بتكلمي مين؟ انا كنت بكلم الغساله. ليه؟ زي ما انتوا شايفين يا حبايب قلبي، الغساله عندي كان فيها كام حته برومه كده، وانا رحت سالت على البودي او الجسم الخارجي بتاعها، لقيته مبلغ وقدره. فطبعا انا مش هرميه خساره. دي والله بتاعت فرح يا جماعة، بقالها 14 سنة. تصوروا، 14 سنة. هي جي ام سي الوردة الحمراء، يعني نوع قديم جدا جدا، بس فوق الممتازة. فانا حبيت اجددها بقى، قلت هعمل ايه؟ هسيبها؟ ارميها؟ لا خسارة. عشان تروحي تجيبي غسالة دلوقتي بمبالغ يعني مهولة. فانا حبيت اجددها. كلفتني كام؟ والله العظيم مش هتصدقوا. كلفتني مبلغ بسيط جدا جدا جدا، ما كانش حد يقدر يتخيله. كلفتني 60 جنيه. ايوه 60 جنيه. جبت ايه بال60 جنيه؟ انا جبت يا حبايب قلبي صنفرة، وجبت لها معجون، وجبت لها بوهية، وفرشة للبوية. كل الطلبات دي ب60 جنيه. ايوه ب60 جنيه. البوهية ب25، والمعجون ب25، والصنفرة ب5، والفرشة ب5. وابن الله يصلح حاله مسكها صنفرها صنفرة محترمة، ومعجنها كلها هو شلفطها بس معجنها، وبعد ما معجنها ونشفت مسكها صنفرها برضو صنفرة جامدة، بحيث ان هو لما يجي يدهنها ما يبقاش فيه كتل او مكتلة كده. فهيصنفرها وظبطها. هي بهدلت لي المطبخ بصراحة، بس كله يهون ان انا اجددها بدل ما تبوظ خسارة البرومة تمشي فيها تبوظها. بعد يا حبايب قلب ما ساب المعجون نشف عليها، وصنفرها صنفرة جامدة، سيبناها تقريبا يوم. وبعد كده بقى ايه، ادها وش بوهية. الله يصلح حاله يا رب، هو اللي قام بالموضوع كله من اوله لاخره. انا كنت بساعده برضو، كنت بصنفر معاه ودهنت معاه شويه. هو ادها وشين، وكان عايز ادها كمان وش تالت. قلت له لا كفايه كده، احنا كنا فين وفين. لا بقت عروسه احياناه. حبايب قلبي، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه، وكومنت حلو حلو كده تشجعوني على الروتين دوت، وتقولوا لنا عجبكم ولا ما عجبكوش. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. كده يا حبايب قلبي، ابني بيدهنها. بصراحة تعب، قعد يومين تعب فيهم. وده ابني التاني كان بيتفرج عليه. كده يا حبايب قلبي الشكل النهائي للغسالة. قولوا لي بقى عجبكم؟ بقى شكلها حلو؟ هي نوعا ما عجبتني، يعني احسن من ما فيش، او احسن ما تكون، احسن ما تبوظ. ايه رأيكم حبايبي؟ قولوا لي رأيكم في الكومنتات. متنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصل كل جديد مني ليكم. كومنت حلو منك يا حبيبة قلبي تشجعني وتقولي ايه رأيها في التجديد. فدخلت بقى يا حبايب قلبي، قلت له تعالى بقى ما اعمل لك الاكله اللي انت بتحبها، ونجرب الطاجن اللي احنا كنا جايبينه في المشتريات. حبيت اعمل لهم شويه معمر واجرب الطاجن. بصراحه طلع تحفه تحفه تحفه. انا كنت خايفه ينكسر او ما يبقاش طعم المعمر فيه حلو، لكن بصراحه جميل جدا. انا غسلت كيلو رز وحطيته في الطاجن. انا كنت دهنه الطاجن سمنه قبل ما احط الرز، وبعدين حطيت السمنه والزيت ودعكتهم كويس في الرز، ونزلت بيهم باللبن، وسبتهم يتنقعوا شويه. في ناس يا حبايب قلبي بتنقع الرز الاول بميه قبل ما تحطه في اللبن. لا يا حبايبي، جربوه انقعوه باللبن، هتلاقي الرزايه كده اتشربت جامد من اللبن وبقى طعمها خرافه. وكده يا حبايب قلبي طاجن المعمر تحفه تحفه تحفه. ايه رايكم بقى؟ استاهل اللايك ولا لا؟ لايك يا حبايب قلبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.